نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بهذا. نصوم نقوم. هل التأمل نعتبره عبادة؟ نعم عبادة، ولو لم يكن عبادة لما أمرنا الله سبحانه وتعالى في القرآن في أكثر من موطن أن نتأمل وأن نتفكر فيما حولنا وفي أنفسنا وفي كل صغيرة وكبيرة موجودة في هذا الكون. الله سبحانه وتعالى يقول: إن في خلق السماوات والأرض لآيات لأولي الألباب. والله سبحان الله شيء عجيب يا أخواني. وفي كل شيء له آية دليل على أنه واحد ولعلهم يتفكرون. التفكر هو التأمل، ليس نعم. كذلك؟ تتأمل وتتفكر حتى تتعرف على الله سبحانه وتعالى. تنظر إلى هذه السماوات كيف رفعت بغير عمد، وإلى هذه الأراضين كيف بسطت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى البحار كيف أجريت، وإلى المخلوقات كيف خلقت، من أجل أمر واحد. طيب شوف الآن تتعرف على الواحد سبحانه. لما تتأمل الحين شوف سبحان الله اليد، هذه الأصابع سبحان الله تخيل أنها مستقيمة، يعني ما تستطيع أنك ما تستطيع تمسك قلم، تمسك شيء، ها؟ لو أنها مستقيمة. لا، لو أن هذه الأصابع مستقيمة كلها في طول واحد وفي استقامة واحدة، أبسط الأشياء ما نقدر نستخدمها. ما أقدر أزرر ثوبي هذا، ما أقدر أمسك القلم وأكتب، ما أقدر أمسك الحبل وأربط. لو كان هذا الإبهام، هذا بعد الإبهام عن هذه الأصابع لحكمة ولأمر يريدها الله سبحانه وتعالى. لو كان هذا الإبهام بنفس المسافة حقت الأصابع الأربعة وبنفس الحجم وقريب منها، ما بينه وبين هذه الأصابع البعد، لما استطعت أن تقوم بأبسط الأمور اللي هي كتابة بقلم أو تزرير ثوب أو ربط حبل، ما تستطيع. لكن هذه كلها التأمل في مثل هذه الأمور من أجل أن تتعرف على الله الخالق سبحان الله. وأنت تتكلم عن قضية التأمل، خلفك سبحان الله صار الرعد أو البرق. أي هو الرعد أي هو البرق، لأنه هو بس يعني الإضاءة. الآن سبحان الله أعزائي المشاهدين قدرا هذا صوت الرعد والبرق، يظهر شيء اللي هو الضوء، ثم يظهر الصوت سبحان الله بعده. هذا تأمل سبحان الله. سبحان الله. الآيات شيخ، خلينا نقرأ الآيات اللي فيها عن الرعد تناسب هذا الجو اللي احنا عايشينه، برق ورعد. اي والله. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. سبحان الله. الشيخ نايف يتكلم عن خلق الإنسان، والله خلق الإنسان عجيب. الله عز وجل يقول: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. يعني شوف نفسك، ها أول شيء. سبحان الله. الله عز وجل يقول: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. العجيب الله عز وجل يقول: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. والله يا أبو حسين صورتي غير صورتك، وصورتي غير صورة أبو تميم، وكذلك صورة غير صورة المشاهدين، كل واحد له صورة معينة. نعم. الله عز وجل قال: خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم سبحانه فأحسن صوركم لا. وإليه المصير. العجيب يا إخواني، تأمل في أنفسنا، نتأمل في أنفسنا. الله عز وجل يقول: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. الفائدة اللي بوصلها هذه الشفتين، أنا أطلب من أبو حسين وبطلب منك أبو حسين طلب عامر أن تنطق حرف الباء
من غير أن تستخدم هذه الشفتين. باء دول صعبة الشفتين. صعبة. طيب حرف الميم أبو حسين. ميم. ما تستطيع والله أبو حسين. من أجل ذلك ميم باء سبحان ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. سبحان الله. كل شيء في هذه الدنيا، كل شيء في هذه الدنيا والله يجعلنا نتأمل في صنع الله عز وجل وفي عظمته جل وعلا. وهذا شيء يحقق لنا التفكر والتأمل، يعني الثمرة اللي يعطينا إياه حتى إيش يعطينا نوع من ارتفاع منسوب الإيمان. كل ما زاد الإنسان تأمل زاد تعظيم لله، كل ما زاد تفكر زاد تعظيم لله. الله. يعني هذول اللي عندهم مشاكل في الشبهات وفي الإلحاد وفي الكذا وفي والله أبو الفوضى، حسين مرة على هذا الطاري اللي عندهم مشاكل في الإلحاد وأنكر وجود الله لأن تأمله ضعيف وتفكره في المخلوقات ضعيف، رغم كل شيء موجود في الدنيا يدل على الله. أنت وأنا والمشاهد دلالة على وجود الله. مرة قابلني جلست مع شاب جلسة خاصة عمره 18 سنة ينكر وجود الله، أصيب بلوثة فكرية وألحد وينكر وجود الله. قال لي أعطيني دليل على وجود الله. قلت له أنت أكبر دليل على وجود الله. قال لي كيف؟ قلت له كم عمرك؟ قال عمري 18 سنة. قلت له قبل 19 سنة إيش كنت؟ قال نعم. قلت قبل 19 سنة أنت إيش كنت؟ قال لي ما كنت شيء. قلت له كيف صرت شيء؟ كان عدم. كان عدم، ما هو موجود. قلت له كيف صرت شيء؟ سكت. قلت له تبغاني أجيب عنك؟ قال لي تفضل. قلت له الله عز وجل يحكي قصتي وقصتك كيف أصبحنا شيء، وذكرت له بدايات سورة الإنسان. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. ما كان شيء فأصبح شيء من نطفة الله. حتى أصبح إنسان، ولما أصبح إنسان أصبح خصيم مبين يخاصم الله سبحانه وتعالى ويشكك في قدرة الله وفي وجود الله جل في علاه. يا أبو حسين كل ما تأمل الإنسان وتفكر ازداد تعظيم لله وازداد طمأنينة. إبراهيم عليه السلام قال ربي أرني كيف تحيي الموتى. يبغى الله عز وجل يوريه آية من آيات التي تدل على قدرة الله جل في علاه. قال له الله عز وجل أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. كل ما زدت تأمل وتفكر في عظمة الله وفي قدرة الله وفي مخلوقات الله وفي آيات الله كلما ازددت تعظيم وإيمان بالله فازدادت الطمأنينة في قلبك. الله سبحانه وتعالى يقول وترى الأرض هامدا فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. اتخذ قرارك بالتأمل لتكون حياتك مع الله أجمل. سبحان الذي لا تطيب الدنيا إلا بذكره سبحان الذي لا تطيب الآخرة إلا بعفوه سبحان الذي لا تطيب الجنة إلا برؤيته. إلهنا اجعلنا من المتفكرين إلهنا اجعلنا من المتأملين. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن
فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان.